هلا والله حبايبي الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم سوينا طلعة اني واطفالي الحلوين وصديقي رعد وصديقي سموري. تعال اشوفكم وين رحنا. طبعا رحنا المول زيونة، وهاي عسولة بنتي، وهاي زنوبة، وهاي ميودة. وتعالوا شوفوا رعد ايش قاعد يسوي. هذا صديقي رعد ابو البلاوي، ما يقعد راحة، قاعد يباوع على هاي التزلج على الثلج. هنا على التزلج الثلج رعد ضايج وزعلان. ليش؟ لأنه سأل بيش اللعبة ب7000 دينار. قال أدري أنا وين رايح، رايح الكربلة. خو ما رايح الكربلة، أروح الكربلة ساعتين ب7000. طبعا هنا كانت بالمول أجواء كلش حلوة والأطفال متونسين، فانصحكم وانصح عوائلكم انه يروحون هيج مكانات. هذا عبوس ابو البلاوي، شوف هنا أنا رعد شي يريد يسوي. رعد يقول هنا انا يراد لي 7 ايام يلا اتعلم، واذا وقعت قبل الله. طبعا هنا عسولة شو تريد؟ عسولة تريد تصعد بس ما تقدر، تريد تصعد بس ما تقدر. وهنا أنا نزلنا من الطابق الرابع باللي بمول زيونة. هنا عبوسي أبد ما يقعد راحة عندنا. هنا خلصنا من الطابق الرابع، تعالوا نشوفكم. هنا نزلنا أنا زنوبة وحدنا من الطابق الثالث. وهنا نزلوا رعودي وسموري وعسولة وحسوني وميودة وعبوسي. هنا قالت ميودة خلي ننزل. وين؟ ننزل على الطابق الأرضي، لأنه عجبتها هواي أشياء بالطابق الأرضي. طبعا الطابق الأرضي كلش كلش حلو وبيه ألعاب مجانية للأطفال. ما أعرف شنو السر مخلي عسولة دائما ويا سمير. ونزلوا من هنا وأنا بقيت أصور لهم من فوق. وهنا نزلنا للطابق الأرضي، هنا كلش كلش حلوة. زنوبة شو تقول؟ تقول تعال بابا خلنا ناخذ صور. قلت لها يلا باباتي خلنا ناخذ صور. قالوا ناخذ يم هاي مال الكريسماس. فتوجهوا كلهم على هذا المكان. وهنا اخذنا صور. طبعا عبوسي ما يقعد راحة، شوفوا مثل ما تشوفون بعيونكم، ولا يقعد راحة. هنا أنا راح نطلع من المول من الطابق الأرضي، تعالوا نشوف. هنا طلعنا خارج المول، راح نطلع. شوفوا عبوسي شلون يمشي، صوروها عنده عضلات. وهنا اخذنا صور خارج المول. باي باي. هنا ايش قالوا؟ قالوا بابا خلنا ناكل شبس وشامية. اكلنا شبس بالجبن وشامية. والنوب تعال اشوفكم وين راح نروح. وصلنا مدينة العاب زيونة. هاي ميودة قاعد تلعب بالمرجوحة. الأجواء كلش حلوة ولطيفة، شباب وعوائل وأطفال، فأنصح الجميع تروحون لهذا المكان. وبالمناسبة المكان مجاني، جميع اللعبات مجانية. هنا عسولة تقول أنا جوعانة، ما علي لازم توكلوني. فقامت تاكل شبس بالجبن وعافت باقي اخوانها والأطفال. قلت لها عجبتك؟ تقول لا ما عجبتني. قلت لها ليش ما عجبتك؟ تقول كان المفروض تجيب اختي الصغيرة ويانا. وهاي. هاي ميودة قاعد تلعب بالمرجوحة المكلبة بيها، بابا عوفيها ما تقبل تعطيها لحد. هاي الطفلة الحلوة قاعدة ويا ميودة هم بالمرجوحة. وهنا أنا عباس وحسين أهل البلاوي والمشاكل حايرين بس ياكلون. وهنا عسولة ضايجة، ليش؟ لأن ميودة ما تخليها ما تنزل وتخليها تلعب بمكانها. قلت لها نزلي وخليها تلعب. هنا أنا نزلت ميودة وصعدت عسولة. هنا كان الأطفال كلش كلش فرحانين. والنوبة صعدت زنوبة وقام يدفعها حسين. دائما تسوي لكم bye bye. وهنا أنا حسين وعبيس أهل البلاوي مثل ما قلت لكم، طبعا ما يقعدون راحة. هذا عباس هنا واقف يم المراجيح، يا طفل يجي يقول له انطيني فلوس يلا تصعد. هاي زنوبة قاعد تلعب بالمراجيح مثل ما تشوفون. وهاي عسولة قاعد تتمزلق. هنا أنا وقفت التصوير، بس زنوبة ايش قالت؟ قالت لا إلا تخليني تصورني هاي اللقطة. تعالوا نشوف شنو اللقطة مالتها. اوبا، نوب قالت لا اريد عندي حركة ثانية، يلا خلينا نشوف. الله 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 الله. وهنا اخر شي انا وعسولة. طبعا انا ما حد صورني، اخر شي قلت خليه يصوروني. وهنا نقول لكم bye bye ويا الدبدوب الحلو.